اليوم راح ندير معاكم وصفه هايلة تقتل، يعني ما كاش اللي ما تعجبوش. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دركا راح نديرو شوية تاع برجر. نبدو المقادير. عندنا 4 كيسان فرينه، 4 كيسان فرينه وكاس تاع الحليب، عندنا خميره فورية، وعندنا شوية سكر، عندنا هنا 4 معالق تاع زيت الزيتون، عندنا بيضة ونصف تاع البيض، واحدة يعني ونص، والصفار ندهنو به ان شاء الله. نبداو مع بعضنا ونجيبو ال bol نتاعنا. نحطو شوية تاع الخميره، نحطو هنا الماء، هنا حطينا الماء، نحطو الكاس تاع الماء تاع الحليب اللي نكيلو به الحليب، نكيلو به الفرينة. نجيبو الخلاط، ونبداو نصبو بالتدريج غير بالعقل باش نحطو الفرينة تاعنا، خلوها تطلع شوية تتفاعل مع بعضها. نبدو في الفرينة، ما ننساوش الملح، ما ننساوش الملح. المكسر تاعي، الخلاط تاعي تاع الايد كسر لي، راني ندير بتاع الروبو. voilà هذا الكاس الاول. ونجيبو الخميره تاعنا نصبوها. هذه عجين تاع البرجر، تحبي تعمريها كيما تحبي نتيا واش تعمري فيها. هنا نجيبو 4 معالق تاع زيت الزيتون، 4 معالق تاع زيت الزيتون. 4 معالق قلنا، واحدة، اثنين، ثلاثة، نزيد واحدة، 4 معالق هكذا تاع زيت الزيتون. نخلطو خلطة بالله. ونبدو ونحطو الفرينة بالتدريج. هذا الكاس الثاني. غير بالعقل ما نزربوش. الله يرحم امواتنا واموات المسلمين، الله يحن قلوب الناس كلها على بعضها، يكونوا خواتات وخيوه ان شاء الله. الله يحفظنا ويحفظ امه محمد اجمعين، يكثر خير الناس اللي يدخلوا عندي commentaire. كثر خير حبيبتي الشاويه، ومبروك على بنتك، الف المبروك يا حبيبتي. هذا الثاني، تستاهلي والله، تستاهلي الفرحة، تستاهلي cadeau كبير. oui. نعدي خطره مع ناس ملاح، مع الناس الكل نعطينا غير الصلاح. حبة ونص تاع البيض، نخلو الصفار، ما تنساوش تخلو الصفار. قلنا حطينا اثنين، زوز كيسان. يا بسم الله، ما نساوش شوية تاع الملح. من بعد نلوحو هكا، غير هكا هكا. كان شفتوا الفرينة، كل واحد الفرينة تاعو. شوفوا الفرينة كانت تجي كما هذا الثالث. خلطوا غير كما هكا هكا هكا. قلنا هذا الثالث، نزيدو نعمر واحد. الله يرحم امواتنا واموات المسلمين، الله يرحم ابويا وامي ومرات ابويا، ربي يرحمهم يعجلهم في الجنة، امه محمد اجمعين يا ربي العالمين. ديما ديما نترحموا عليهم. درك نزيدو كاس، صبروا شوية نجيب الفرينة، الفرينة الفرينة، نزيدو شوية الفرينة كاس، قلنا نزيدو كاس ونشوفو هاك. الملح من بعد، هذا الكاس الرابع. العجينة هايلة، خلطو كيما هاك برك، هاك دوري هاك. مبروك على البنات كل والذراري كل اللي نجحوا في الباك، الله يفرح أمة محمد جماعين، واللي ما عندهاش الصغار الله ينوب عليها، واللي باغي تتزوج ان شاء الله يجيب لها مكتوبها، يكون ولد فاميله، ما يكونش يكون ولد فاميله. هاك هذا هي الكاس الرابع، قلنا ما نغلطوش يا بنات، بعد تقول وانا هي. كثر خير بنت خالتي وبنت عمتي، ديما ديما نتوحشهم، عندي ياسر ما شفتهمش، وهما ديما يسقسوا عليا. هك قلنا هذا الكاس الرابع يا البنات، باش يكون في علمكم ما نغلطوش. هك غير دوري بركة، عجينه مليحة لاباس عليها. 4 كيسان، 4 كيسان نتاع الفارينة، نزيدو مغرف كبيرة نتاع الفارينة، نزيدو مغرف ونص، و même pas نص، مغرف ونص. نرجعوها هنا، نحطوها تطلع، بعد نرجع لكم. لهنا العجينة تاعنا طلعت، نهبطوا لها الخمور تاعها، خمرت وطلعت مليح مليح. voilà خليناها 20 دقيقة حتى طلعت، وعاد نبدو نعجنوها. هنا نحطها على plan de travail نتاع la cuisine، ونبداو باش نعجنوها، وما ننساوش الملح. يعني هدرت لكم مرتين نقول لكم ما ننساوش الملح. نزيدلها شوية فرينه، مش ياسر، غير شوية برك. باش ما تجيناش طرية ياسر. جات عجينه هايلة، هاني شوية مسوسه، نزيد لها شوية ملح. مازال تلصق. ثم درنا 4 كيسان وزوز مغارف تاع الفرينة. كان شفناها كبيرة نقصوا فيها. هذه نقصوا شوية هكي، لازم يجوا قد بعضها. لهنا جبت البلاطو ونديرو على ال plateau papier cuisson باش ما يتحرقش، ونديرو شوية تاع فرينه فوق papier cuisson باش ما يتحرقناش، ونحطو الحبات نتاوعنا ستفوهم ونبعدوهم على بعضهم شوية باش ما يتحرقوناش. نديروهم قد الكعبة، قل من الكعبة تاع الليمون، voilà، قل من الكعبة تاع الليمون. هنايا نحطو شوية حليب، غير شوية بركك مع البيض. خدودهم جاو حمر يهبلوا. راكم تشوفوا في خدودهم البنات، يا خدودهم يهبلوا حمر، خرجوا يهبلوا. هنا كملنا الخبيزات نتاوعنا. مازالوا سخونين. حتى نعمروهم ونعدهولكم. دركا راح نديرو mini pizza مع البرغر هذاك اللي درناه امس. نعطي المقادير. عندنا كاس حليب، عندنا زوج كيسان فرينه، عندنا الخميره، عندنا شوية سكر، عندنا 4 معالق تاع زيت الزيتون، وعندنا الزيتون، وعندنا الجبنة تاع fromage râpé. نبداو مع بعضنا، نحولهم شوية هكا ونجيبو ال bol تاعنا، نخلطو غير بالمغرف cuillère. نحطو الحليب، نحطو الخميره والسكر، نخلطو غير كيما هكا. نحطو شوية فرينه، غير شوية بركة هكا باش تتفاعل مع بعضها مع الخميره. بعد نديرو بها نبدو نخلطو الكاس الاول ونديرو غير بالملعقه، ما نديروش بالخلاط باش ما تيبسش العجينة تاعكم. نديرو بالتدريج، يعني غير الكتل هذيك باش ما تبقاش الحبيبات الصغيرة. voilà، غير بالعقل، ونحطو الفرينة درجه بدرجة بالتدريج، يعني فهم فيكم غير بالعقل. هذه بيتزا ميني، بيتزا ميني، بيتزا تجيك ما شاء الله. احنا وجدنا الصوص تاعها tomate. voilà، فيها les herbes de Provence باش نلوحوهم les herbes. 4 معالق تاع زيت الزيتون، اثنين، ثلاثة، وهذه 4، 4 معالق تاع زيت الزيتون. اسمحوا لي، كاين شوية الحس تاع الولاد. ونبدو في الفرينة نتاعنا، صبوا بالتدريج غير بالعقل. هذه ميني بيتزا. ما نساوش الملح، ما نساوش الملح. الملح نحطو في المعلقة الصغيرة هذه الصغيرة. نصبو غير شوية. la sauce هي واجده. هنا درنا 3 كيسان، قلنا كاس 4 كيسان فرينة. نخلوها 20 دقيقة ونرجع لك. 20 دقيقة. هنا العجينة تاعي طلعت باش نبداوها مع بعضانا. كي تجيك مطريه ما تخافوش منها، لازم تجي كما هكا، تجي جاريه، ما تجيش يابسه، تجي كما هكاكم تشوفوا فيها. voilà، دركا نبداها قدامكم، نحطها في la poche ونبداها. ميني بيتزا تجي ما تجيش قاصحه، تجي جارية شويه. احنا وجدنا sauce tomate، وجدنا les épices تاعو نتاع البيتزا، fromage râpé وجدناه، وجدنا كل شيء. نجيبو بلاطو ونجيبو papier cuisson ونبدو في البيتزا تاعنا، ميني بيتزا. يا لالا يا لالا يا حبيبتي، ميني بيتزا تقتل. اللي يحب الهريسه يدير الهريسه، اللي يحب ما تجيش حارة ما يديرش الهريسه. انا عندي فلفل، عندي الزيتون شوية اخضر وشوية اسود، سمحوا لي في الكلمه. voilà، نجيبو البلاطو تاعنا ونحطو papier cuisson. voilà، ونحطو قطرات من اللوط، نحطو قطرات تاع زيت باش ما يتحركش ال papier cuisson باش نبداو. ونحطو شوية فرينه فوق ال papier cuisson، ما نساوش. ونجيبو la poche نتاعنا ونبدو نديرو ديورات صغار، يعني ما نديروهمش كبار، قرصات صغار صغيورين صغيورين. voilà، ونقصو بالوحدة حتى نكملو. من بعد نعطيكم كيفاش نعدلها غير بالعقل كيما هكا ب la poche، باش مرفه ندير بها مرفه بنتي. لهنا نبدو ندير لها sauce tomate، نديرو بالحبه حتى نكمل. لهنا نبدو نديرو fromage râpé ونديرو الزيتون. voilà، نعمروهم fromage râpé والزيت. لهنا نحط لها الزيتون كله، زيتون اسود. درك البلاطو تاعنا ها واتك، ندوه لل four. voilà، لهنا نبدو نستفو البرجر. لهنا نحطو طماطم ونحطو fromage carré ونحطو سلطة و les sauces اللي تحبي نتيا و viande hachée. انا ولادي كل واحد يحب صوص اخر، يحبوا crème fraîche، اخر يحبوا sauce barbecue، اخر يحب sauce blanche. كل نديرو ال sauce algérienne. لهنا نحطوه شوية في الفرن حتى ما يطيبش، غير هكا برك ونخرجوه. voilà، خلوه 5 دقائق ونخرجوه. لهنا كملنا البرجر تاعنا وكملنا ميني بيتزا وزدنا شوية سلطة. voilà، وجاي شهي شهيتكم في الجنة ان شاء الله. شكرا على الناس يدخلوا عندي في ال commentaire تاعي ويفرحوني، شكرا شكرا ومرحبا بكم اللي دخلوا جدد. والسلام لحباباتي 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 وبنت خالتي وبنت عمتي و la famille تاعي اللي دخلوا، مرحبا بهم كلها. voilà، ربي يخليهم وربي ينورهم ان شاء الله، وربي يحن القلوب على بعضهم. الناس الجافيين يقعدوا وحدهم. والسلام عليكم وبصحتكم وبصحتكم وبصحتكم. جاي شهي ميني بيتزا.